مثل حمام النسوان. قبل اكو حمامات بالسوق، يجن النسوان للحمام ويجيبن وياهن الرقية. الرقية مو هاي ناكلها، رقية يخلن بيها ليفة والطابونة مصنوعة من الصفر، ويجيبن وياهن الفواكه، البرتقال والتفاح والرمان وحامض حلو والملابس، ويقعدن بهذا المكان ويظلن يسولفن، ومرات وحدة تخطب من الثانية، فمن يلتمن تصير هوسة وهرج ومرج واطفال يلعبون. وذول الاطفال من يصير عمرهم 6 سنوات بعد ما يخلونهم يطبون للحمام لين يقومون يبتهمون. فنشوف الهوسة والسوالف، ولحد الآن نستخدم هذا المثل من نسمع سوالف بصوت عالي وضحك نقولهم شنو عمي حمام مال نسوان هذا؟